بالك يا بابا. خبي ال télécommande، حبس l'activité، ارواح تشوف le monde، انا سمله سيدي. وغلقي باب الدار ما تخليش القط برا، وغاكو ناس ملاح صدم علينا في الصار. حكايات compliquées تضحك وتبكي، يلعبوها sérieux ويا l'affaire Mickey. خويا حبط مسطح طيح تموت تكريفي، راك ترقلي مصبح والصحراء هو في TV. النية والقلب حنين، همومنا معاهم منسيين. وش بيك راك traumatisé، وجهك راه gris métallisé، ما تخافش هذا programme télévisé. ناس ملاح cité sont là. النية والقلب حنين، همومنا معاهم منسيين. يعطيك الصحة يا خالتي كي تفكرتيني وجبتيني نخدم في la compagnie تاعك. كي جيت خالتك عن بالك راني ندير في ال social. هنا la compagnie ناس ملاح Airways، البق ما يزغدش، كي تسمعي ال sérieux هنايا، surtout رانا في رمضان و les passagers صعاب في رمضان وما صايمين وحنا صايمين، الله يجعل نسلكوها. ونزيد لك حاجة وحده يا الحنونه، مازال الكريدي تاع l'avion مازالوا على ظهري. مرحبا بكم، صحة رمضانكم. مرحبا بكم. صباح الخير عليكم. Monsieur, s'il vous plaît, pourquoi vous l'avez pas enregistré avec les bagages؟ اسمعي يا مدام، انا ما ندير الثقة حتى في واحد. ال bagage تاعي اللي يكون فوق راسي، فهمتي ولا؟ ال bagage تاعي يقعد معايا. الله ينورك مسيو، راني نهضر لك بالعقل يا مسيو، هبطها مع ال bagage. او داك السن غير انا، وهذاك اللي جاب دجاجه ما قلت له والو ياك. جاب دجاجه؟ يا يما ها وخدي. اب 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 اب، حبس حبس انت. باسكور انا باسكور. او وشنو هذا يا اخي؟ انا بكواتو راه مديكلاري. الله يعطيك العقل، regroupement familial ان شاء الله. واش بيك؟ حسبتي روحك la salle des fêtes. عروسه خالتي عروسه. خلاص خلاص انا ما نروحش لباري، ما نروحش. واش درتي في حالك؟ ما درتش في حالي، انت من الاول بروميتي نروحوا لباهاماس ماشي لباري. صح الناس اللي تشوف فينا تدخلي تصومي. نهار اللي تزوجت فينا. الزواج تاع رمضان économique، bon rapport qualité prix. واش حاب يقول خالتي؟ واش حاب يقول؟ معناتها في هذا العرس هذا ما كان لا كاطو لا فطور لا عشاء لا مشوي. يا ربي لا داروا لهم في السحور كاش طعيمه برشا زبيب. تمام. صحة رمضانكم. عليكم. صحة رمضانك. صحة رمضانك. صحة رمضانكم. Eh oui. Ah oui, bien sûr, ouais. السلام عليكم أيها المسافرون. commandant تواتي يهضر معكم. راكم في ناس ملاح City Airways. يعني هاد l'Airbus والله ما نجم نقول لكم. الى 2400 ولا 480، المهم جديد. راكم تشوفوا فيها الطيارة جديدة، شريناها بالكريدي ورانا هنا بالكريدي. يعني كي تعاونونا ما تقطعوناش خوسانات وما تحلوناش التيوق، الله يرحم لكم الشوابين، وشدوا ولادكم عندكم. اش غادي نقول لكم؟ اسمحوا لنا اسمحوا لنا، رانا حشمانين بزاف بزاف على هذا ال retard. يعني هذا ال retard ماشي من عندنا، خارج على نطاقنا، وراكم موالفينه، على بالي بلي راكم موالفين هذا ال retard. يا ايوا اش غادي نقول لكم؟ ان شاء الله نوصلوا لباري، وهذه كلمة من عند commandant تواتي، كلمة تاع رجال. يعني كاينه حاجة ما غاديش نضمنكم فيها، يا ننزلوا في شارل دوغول يا في اورلي، سيما وحنا وين نلقوا البلاص نهودوا. Thank you. يا بابات السردوك، دير لنا ال ceinture صح. ما عنديش ceinture، عندي bretelles. مانيش نهضر على la taille haute، راني نهضر على la taille basse. دير لنا ال ceinture صح. ما كانش على بالي، معليش. دير ال ceinture من فضلك. ما على بالي، اسمحي لي. دير la ceinture من فضلك. Ah oui, madame, oui. هيا دير ال ceinture. La ceinture. قول لي. نعم. علاش قلعت ال veste علاه؟ هيك تشوف ملي دخلنا هي مكتوبة no smoking، no smoking، هذا smoking، donc محتم عليا باش نحيه باش ما يفزدش. واي فاي لاي فاي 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 لاي فاي. غادي نطيرو décollage immédiat. شنو هذا حوزين؟ حليمة ضربونا بعين. وقيله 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 les unités كملوا. ها ما عمرتيش كارطه يا. ها شوف l'ordinateur. حليمة حليمة راني نقول لك الطيارة ما بغاش تطير ورانا surcharge، راهي كاينه 300 كيلو زيادة. شو لا؟ هو عادي l'ordinateur راه يهضر اسيدي. هيا vérifie vérifie. أعزائي المسافرين، الطيارة ما حبتش décoller لخاطر كاين surcharge. مازال ما فهمتش روحك، كاين surcharge تاع 150 كيلو. Alors c'est mes bagages, c'est normal. خلصت l'excédent. Où est le problème؟ خلص l'excédent، وين ال problème؟ ال problème c'est que عندك les bagages ديالك 150 كيلو، بنتايا 150 صافي 300 كيلو. هيا صح وليدي، خلينا نديكولي وصح، خلينا نخدموا على شرنا. ما تبكيش ما تبكيش، قلت لك ما تبكيش يا بن عمي، غدوه نبعثه لك في ال conteneur في البابور. او تي تاني كريسيتي هي الحنونه والهندي والكرموس والدنيا. شوية الريجيم، الريجيم مليح يولي يطلع partout. واش تواتي ça va؟ ça va غاية كاع. ايوا اسمع، شتي لا كاين الزيت، la batterie، les freins، l'essence، kérosène، كونتروليت كلش. كلشي marche. ايوا بالك يا تواتي الله يسجيك، خاطر انت مالف ب les lignes intérieures، مالف دير دزاير وهران، دوكاتي كان درت فيك confiance نخليك دير Alger Paris، بصح لازم نلحقو قبل من المغرب. انا عطيتك الكارطه ولازم تتبع الكارطه اللي مديتها لك، فهمت؟ لازم نلحقو تماتيك زوج سوايع قبل من المغرب. هنا نديرو في les économies تواتي، نزيدو نديرو لهم الفطور وكنلحقو على المغرب. هشام قولي شنو قلتي عليها؟ كون نعطيها منا على مالطا ونزيد ندخل باستيا، ما باستيا ندخل اسبانيا، كاينه واحد الخشه تخرجنا direct في باريس. شنو قلتي عليها؟ تبع الكارطه وخلاص. انا ماذا بيا حبه تمر ما يكسروش بها الصيام. حقا تواتي دير ال ceinture اخويا، دير ال ceinture. اوه نسيتها والله لا نسيتها. راهم بلا سبه ينحوا لك ال permis، دبر راسك، راهم خرجوا les motards الفوق. أعزائي المشاهدين المسافرين، سمحوا لي نعلمكم الإرشادات الأمنية. هذه الطيارة عندها باب واحدة، بصح شوية واسعة، بصح ما تدافعوش غير بالدالة بالدالة. يما جيبي هنا هذيك، هاوليك هذا ماسك تاع الأكسجين، يتبلاصة هنا ويطيح هاك. بالك وتحسبوه طاس تاع اللبن ولا نعرفكم. جيبي يما هذاك voilà. وهذا gilet تاع ال sauvetage voilà، هاو كاين تحت ال siège ديالكم، بخاطر ما قدرتش نكري بزاف، كريت واحد 30 ولا 40، وانتم وزهركم اللي صابوا. مالا اللي صابوا الى حب يسلك. الا كتب علينا الوقت نحبطوا لتحت البحر. شوفوا غير entraînez روحكم، نسفوا خدموا خدودكم مليح مليح، on sait jamais نحبطوا البحر تما هذيك les dents de la mer و les requins وكاع، دبروا راسكم. و surtout طلبوا السماح بيناتكم، العداوة ماشي مليحة في العلالي، surtout انت يا العروسة مع العريسه. ونزيد تاني نقول لكم بلي هذا l'avion non fumeur non mangeur. Ah oui، او بالك تعبزوا لي على البطولة هنايا، parce que انا ما répondيش، انا تاني راني صايمه. واش تواتي لحقنا؟ شوفي راك تشوفي هذاك الضوء هذيك راك تشوفي فيها هكا، ها راهي وين la tour Eiffel، هذيك هي la tour Eiffel. ايه استعرف بك تواتي وانا حقرتك، انا لحقنا قبل من الوقت. استنى شوف ندبحناك يا تواتي، قال لك la tour Eiffel، هذيك la grue، هذاك ال chantier رانا في جوايا الشلف راهم يبنوا تم. احنا نديرو شركة هلكة، لو كان درنا pilotage automatique عندي لامان فيه خير منك انت. غلطة حليمة اختي، غلطة. غلطة، هيا خلينا صح، دبر راسك. أعزائي المسافرين، حبيت نقول لكم بلي la compagnie اليوم ديالنا الله غالب انا درنا ال retard، ماشي بزاف، قيس الجزائر سوق راس. اسمحي لي، المغرب راه الحق ما ناكلوا والو، ما نفطروش. Non c'est pas prévu باش تفطروا، حنا قلنا بلي نلحقوا قبل المغرب، الله غالب. Alors الفطور ولاش؟ من فضلكم اسمحوا لي اسمحي لنا يا madame و mademoiselle، على بالك انا نعرف مال ب le vol ديما راني رايح جاي، كي تعرفيني، ويظهر لي يعني انا كنت تجيب لنا الفطور قبل الوقت، على بالك باللي رانا الكل على سفر. إيه واش على سفر؟ علاه راك مسافر فوق الجمل و 50 degrés تاع السمش، راك هنا في la modernité الله يبارك و climatisation كاع، خي حاله يا اخي. اسمحي لي يا مدام، انا طبيب منعني باش نصوم، خاطر انا عندي ulcère، انا لازم لي ناكل. عندك ulcère؟ انا عمية. ايه ما تصيب سبه بيا انا باش تاكل رمضان، انا ندي ذنوبك. نقلب روحك ولا صايي؟ خلاص نقلب روحها صايي، كان خلاص صايي. يما alerte générale على كرشهم يخلو عرشهم خفي. يما ستيك سلكيني، شتيهم قريب كلاوني وانت رايحة وجاية معايا في l'avion غير باطل. نصحيني يما سلكيني. شوفي ما تخمميش، هاني جبت شوية دوزان تاع الشربه نطيبهولك اللي كنت راح نديرهولك في باري. يا صح، وكاين تاني ديري لهم شوية متوم، شوية شلاطه، شوية حمد حلو la première classe. متوم حمري لي وجهي. متوم هي الشربه ما تجيش بلا لحم ولا بلا دجاج، تحبيني نزيدك متوم؟ بلا لحم بلا الدجاج. الو تواتي، شوف اسمعني مليح، واحد ال passager او عنده سردوك تماتيك في ال bagage، نبعثهولك مع l'hôtesse، coupez له la tête. ايوا مليح في l'avion، حنا في روحنا نهار اللي شرينا l'avion ما ذبحناش، فال مليح. شنو؟ نقاردي لك فخد. هذا اللي قال لك على خيرك يا رمضان نصوم عواشيرك، على خير السوقان ديالك باش نقاردي لك فخد، الا صح لك عنقوق راك مليح. تواتي يا طفله بركة ما تشوفي في روحك، جوزي حالك شوية قدره. خلاص يا مانو، ما تزعفيش عليا. خلي بالك انا hôtesse de l'air، لازم نكون ديما شابه. واش نحرك لك؟ حركي القدرة هايليك، ماشي هذا هايليك. تاع الشوربة؟ ايه تاع الشوربة. هاي بعيدة عليا. ريحتها بنينه. هاي تاع الشوربة. هاي بارك الله فيك madame، merci. زيدك انت. لا صح مدام صح. يكون ما تخافش، كول الشربه كول، خايف منها ثاني؟ لا مانيش خايف. ها. انا درو ما عنديش في الجيب صاحبي. فهمي يا مدام من فضلك فهمي. اما لا mais كلشي خالص. اعطيني قرعه limonade وحبه قارص وشوية قزبر، ولا باقي جيب لي شوية تاع بوراك. هذوك تاع la première classe. صح فطوركم، صح فطوركم. S'il vous plaît نجيب لي شوية قرص. معليش c'est bon. Merci. Pardon monsieur, vous êtes en classe économique. Ah oui, على بالي classe économique, oui. يعني موالف انا ويدي نركب en première، مانيش موالف، c'est pour la première fois كي عاد رمضان برك شيت نركب classe économique باش نشوف مع الناس ونكون متواضع. شوية جيت ندي شوية قارص. D'accord، معليش تبعني monsieur. C'est bon، voilà. صح صيامكم، صح فطوركم. قال لي عمدانك يا عشيق شرب كيسان تجلبها من خمر التكليس، واقطع بالشفة المعسلة واستنشق من ورد الخدود حفيلة. قولوا الغزالي تايهة روفي روفي لاشد الجفا عفي على الخليل، ملك على المرسام جفنا اشهلت العيون بوتي تفضيلة. عيب عليك انت الهنية وصبرة في غاية السهو وانا في تهويل، خليتي ذاتي مهولة منطقي عفي الصورة الجميل. ايوه لاباس. هايا على الوقفة. الله راك جايبها. خويا رجع احبس احبس احبس. 200 mille من عند ال pilote. حي عليا في خاطر ال deuxième classe و contre على ال première classe. هيا والقصيده، ها مسكوت خويا قصيدة يا جزائر العاصمة حتى المات. هيا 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 قولوا لي يا سمعي، قولوا لي يا سمعي. صاير يعطيك هيا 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 يا حي يا حي. محروقة. شتا كاين؟ راك appel en absence، la tour de contrôle راهم غير يعيطوا لك. تبعني راهي الدعوة. والله اسكت برك. هيا صايي. واشنو هذا ال salle des fêtes هنا؟ ارجو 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 ارجو. الو الو باري باري الو باري، راني في الاستماع. باري ميدي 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 يا ميدي ميدي، ارقدتوا ولا؟ L'après-midi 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 يا minuit minuit. ابويا خليها وكيف هادو والله صامت، والله حتى تنوضوا حتى تردوا علينا. Midi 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 minuit. الحمد لله يا سيدي ربي، الحمد لله. ياه نوضكم. C'est le commandant تواتي، زايد في وهران ونسكن في كومبيتا عند المرشي. Justement, donnez-moi les références de l'appareil en vol. Merci. Vol تاع ال vol هذا؟ قادر روحك سي محمد. هذه طيارة تاعنا رانا خاونينها وحنا ولا؟ Bureau de contrôle à vous. جيب هنا جيب. Allô, tour de contrôle. ايه هنا حليمة chef de cabine. انا المعلمة هنا. ايه سلفت لي دراهم l'ANSEJ هنايا، انا اللي نستكلف كلش. Mais vous avez 12 heures de retard. بصح ماشي la faute تاع commandant تواتي، la faute تاع Votre position. تاع ال pilotage automatique. تاع pilotage automatique. هاك عطي لهم position. Allô la tour، la position اللي راني قاعد فيها، راني قاعد في الكرسي اللي جاي على la gauche. واه ياه تبغي نبدل بلاصة نبدل بلاصة، تبغي نروح من الجهة الاخرى. ايوا وهكا رانا نبانو حنا، وهكا تشوف فينا. هكا راني بان، شوف حليمة لا غايتبان تبان ولا لا. انت خمري ما يجاوبوكش. ما واش درت فيا يا تواتي، شحال نعيا من سطرك، شحال نعيا. حضارة المسافرون، نعلن عن الهبوط على مطار هورلي. وسمحونا على كل حال على ال retard اللي درناه. La tour de contrôle، la tour de contrôle، prêt pour l'atterrissage، merci. السلام عليكم، couloir numéro 3. تفضل. السلام عليكم. في بالي اني غاطف البوطونات انا. Allô la tour de contrôle. واه بن عني باش تفهم، couloir رقم 3. هيا تفضل. بابا والله راكم واصلين تاع بصح، تقولوا السلام عليكم، تهضروا العربية. غاية التقدم هذا. استعرب بكم والله، استعرب بكم. البلاصة نعرفها هذيك، وين شايفها هذه البلاصة هذه؟ في بالي لعبت بيا الارض ولا؟ تسمع الاذان، هم قالوا داروا جمع في مطار تاع باريس. الله يبارك. هذه حاجة مهمة. اعزائي المسافرون، شوفوا صاي دوك انا لحقنا، ها لا تقلق لا والو. وراهي الدجاجة تاعي. او استنى استنى، اقعد اقعد الحاجة اقعد. وراهي السردوك تاعي. السردوك ديالك باش كليت الشربه باللحم، ياك كليتها بالسردوك. ايوا بصح كاين مشكل صغير برك، قول لهم تواتي. ايها المسافرون، اش غادي نقول لكم؟ والله غادي نقول لكم واحد الخبر، ويعني خارج على نطاقنا. على بالكم، على بالك بلي دخلت لي الحية، طرقان ما قدرتهاش، مداري وحنا نسقسوا في السما، ومع لي رمضان وكلش الناس دخلت ما لقيناش شكون اللي سقسوه، مع لي طيارة جديدة الله غالب، كاش بوطونات ولا. حاوت خويا واش غادي نقول لك، تخلطت لي. شوالا ولينا ورانا في وهران، وسمحوا لنا على كل حال. وهران. ايوا استناو استناو، وهران معناتها وهران le petit Paris. La faute تاعي، la faute تاع ال pilote، انا اللي رجعت لوهران. ايه la faute تاعي parce que انا اللي امنتك، دوكا ترجعني لدارنا، حابة نولي لدارنا. شوفوا دوكا تيك وقت السحور، روحوا عند الشرقي يدير الكارانتيكا هايلة، غير تكملوا عاودوا ولوا ونروحوا لباري. وكل عطله فيها خير السيد. صح سحوركم. السردوك تاعي وين راه؟ كاع ما جاش منها. والله العظيم هدتني عيني يا ناس، وصلنا لباري ولا مازال؟ حبيت télécommande، حبست l'activité، ارواح تشوف le monde، انا سمله سيدي. وغلقي باب الدار ما تخليش القط برا، وغاكو ناس ملاح صدم علينا في السهر. حكايات compliquées تضحك وتبكي، يلعبوها sérieux ويا l'affaire Mickey. خويا حبط مسطح طيح تموت تكريفي، راك ترقلي مصباح والصحراء هو فلوينتيفي. النية والقلب حنين، همومنا معاهم منسيين. وش بيك راك traumatisé؟ métallisé، وجهك راه gris métallisé. ما تخافش، هذا programme télévisé، ناس من ال cité sont là. النية.